بنحبك بنحبك قوي يا بيه. فاكر اللي كان بيني وبيني هنجددوك من تام، انت اول حب في حياتي. انا مصدق ان انت سبت حبيبك وهترجعين. ايوه بنحبك قوي ومراتي. ده انا ما بنحبش مراتي ولا منطق ريحتي، دي مره ريحتها خارة زي الجاموسه. ايوه ما بنحبش غيرك ومش هناخد غير. انا مش هنتخلى عنك ابدا يا سعيد، بنحبك حبيبه قلبي. يا نهار اسود، انت بتتكلم مع مين وبتجيب سيرتي مع مين؟ ما بنكلمش حد يا مارا، مالكيش دعوه بيا. انت بتكلم نسوان، انا سمحت كل حاجه. وافرض بنكلم نسوان، انا راجل يا مارا، نعمل اللي انا عايزه. طب وانت بتكلم نسوان ليه؟ انا قصرت معاك في حاجه؟ انت مقصره معايا يا مارا من كل النواحي، ما تنفعنيش خالص. كل الديه ومقصره، ده المره لو فيها حاجه وحدي انا عندي طلاقي، ده انا كل امكانيات. امكانيات ايه يا مارا؟ ده انت امكانياتك معفنه ملهاش اي 30 لازمه. انت كده راجل مفتري وبتتبطل عن نعمه، وهيبقى يومك زي الخارة. خارة على وشك يا مارا، ده انا كمان هنتجوز عليكي عشان اربيكي ونعلمك الادب. تتجوز على مين يا ابن الكلب يا واطي؟ وازاي بتكلمني بالبجاحه دي؟ ده انا هنقطعك اعلى مفخرك اركبيه يا مارا. لا ده انا هنركبك انت. يا نهار اسود، عملت فيني ايه يا مارا؟ ما عملتلوش حاجه، هو اللي اغمى عليه لوحده. قتلتي ابني يا مارا يا مجرمي، وحياه امك لو دخلك السجن. هتدخليني السجن ليه؟ هو انا عملت حاجه؟ فيه ايه؟ صوتكم عالي ليه؟ هو الواحد ما يعرفش يشخه في الحمام دي؟ هو طيزه مغمى عليه ليه؟ اتصلوا باي دكتور يلحق ابني، ابني بيموت، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، انا هنوديكم في داهية. طب اتصلي بخروه صاحبه، هو هيتصرف ويجيب دكتور. انا ما عملتش حاجه، هو اللي مات لوحده، محدش يرمي بلاها عليا. انا بنقول لك اهو، انا عارفه يا بنت ان انت بريئه، ما عملتش حاجه، ما تخافيش من حاجه. اخرس يا مرة وهي مش عارفه اسمع لكم صوت. ايوه يا خراو، الحقني يا خراو، انت طيوسه تعبان قوي ومغمى عليه. تعالى هات دكتور وتعالي. ما بعرفش دكاتري؟ انت بتفهم في الطب؟ يعني انت دكتور؟ طب تعالى تعالى اكشف عليه بسرعة، ما تغيبش، الحقني بسرعة. مع السلامة. السلام عليكم يا جماعة، ايه اللي حصل؟ خير يا رب؟ يلا يا خروة والنبي اكشف على ابني بسرعة، شوفولي باله، كله بالمرة الواطية دي. كل الديه بسببك انت يا مارا، انت اللي عملتي كل الديه. انا مش هنسيبك وهنسيب حد ابني ابدا، انا هنوديكي في داهية، حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. انا ما جيتش يا ام، هو الواحد اللي حصل له بيني، انا بريئة ما عملتش حاجة، انا بنقول لكم اهو. يا جماعة استهدوا بالله، خلينا نعرف نكشف على الراجل التعبان. استر يا رب، جيب العواجب سليمة يا رب. لا يا جماعة، ده كده البقاء لله، الحاج طيوزة مات خلاص، ده ما بيتحركش خالص. طيوزة مات؟ يا لهوي يا خرابي، يعني مات؟ يا دي السلامة اللي حط علي. يا خرابي يا خرابي، يعني يا وحدانية. يا خرابي مات. طب انا هنخش نشخ ونطلع عشان معايا مغص جامد جنب. قتلوك يا حبيبي، وحياة ابوك لما اخد بالدار، ما هنسيب حقك ابدا. ادي في ايه يا جماعه؟ هو ابويا مات؟ يا نهار اسود يا حبيبي يابا، هتوحشني قوي يابا، ما تصوتوش بصوت عالي عشان نعرف انام جاتكم مصيبه تاخدكم. محدش زعل عليك بجد يا حبيب امك، ولا سرقت مع حد خالص، ولا حد بكى عليك يا ابني. يعني ما تدمعيش يا فراولاي، دموعك غالية علي. اللي راح راح، انا مش هتخلى عنك، هنتجوزك، احتضري نفسك مراتي من الليل. ايوه
والله زي ما بنقول لك كده، انا هنرتبط بيكي ونعوضك عن كل حاجه. محدش زعلان على الجد يا ضيوزه، كله بيرتبط وبيتجوز وبيحب. حقك حيرجع يا حبيبي، مش هنسيب حقك ابدا. في ايه يا اما بتصوتي ده؟ ايه اللي حصل؟ وايه اللي جاب خراوه هاني؟ ابني صحى. الحمد لله يا رب، الحمد لله. يا جماعه ما تصدقوش انه صحى، ده ميت لسه، ده العفريت بتاعه هو اللي بيتكلم. يلا ايديكم معايا اكرام الميت دفنه. تدفنوا مين يا جدعان؟ انت بتقول ايه يا خراوه؟ هندفنوك انت، ما انت ميت. موت لما تاخدك يا خراوه، وانا قدامك حي اهو يا ابن الكلب يا واطي. ايوه كده، اصحى يا طيوبه عشان تعرف عدوك من حبيبك. انت يا مارا واقفه جنب خراوه ليه؟ وخراوه واقف جنبك ليه يا مارا يا فجر؟ ايوه ارتبطت بخراوه وهنتجوزه وهو مش انت موت. قال مط ايه يا مرة يا معفنة اللي شبه جرس الجن؟ هنجملك نديكي بالجزمة على دماغك. ايوه خلاص، مراتك بقت مراتي، الحي ابقى من الميت، انا خدتك. يا ابن الكلب يا خاين، عايز تاخد مني مراتي يا بريحة وحشة؟ ماشي، ده انا هنقتلك. حاسب يا جدع انت عايز تضربني؟